السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة أبو هارون للإسكان. مع أبو هارون، الجودة والإتقان والرخاء في الثمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالمشاهدين والمشاهدات خارج أرض الوطن أو داخل أرض الوطن. مرحبا بكم في قناة أبو هارون للإسكان. اليوم الحمد لله توفيق من الله عز وجل. صورت لكم واحد الشقة اللي فيها 90 متر فيها. وما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. مرحبا بكم، بقوا معايا باش نشوفوا هاد الشقة اللي جبت لكم اليوم. كتواجد في مدينة القنيطرة في لوتيسمو ديال اليونس دارنا بالمهدية، قريبة من البحر ب10 ديال الدقائق، وقريبة من لافيل تقريبا بواحد ربع ساعة بالسيارة. هاد الشقة هادي فيها 3 ديال الغرف وصالون وكوزينة وجوج ديال الحمامات وجوج ديال البالكونات. بقاو معايا باش نشوفوها وتعطيونا الرأي ديالكم في هاد الشقة هادي. اللهم بارك. كندخلو كنلقاو الدار مفوهة الحمد لله. كنشوفو الصالون كبير ومشمس، بلا كليم، الحمد لله كيف ما كتشوفوا معايا التريا. صالون كبير. نتمنى تعجبكم هاد الشقة. مازال عندنا دوزيام ايطاج و تروازيام ايطاج. الثمن ديالهم تيبدا من 54 مليون، قابل للتفاوض. اللي عجبته هاد الشقة هادي ما عليه الا يتواصل معنا. وهاد الشقة هادي راه عندها جوج ديال الواجهات وثلاثة ديال الغرف وصالون وسيجور وكوزينة وجوج ديال الحمامات وجوج ديال البالكونات، وزيد عليها حتى لاكليم. الثمن ديالها كيبدا من 54 مليون. هاد الشقة هادي تلقاها عند أبو هارون للإسكان. ديما الحمد لله كنبحثوا لكم على شي حاجة زوينة اللي ترضي كاع المتتبعين والمتتبعات. الناس اللي غادي يشوفوا هذا الفيديو اول مره ما تنساوش تشتركوا في القناه باش يوصلكم كل جديد وكل ما يتعلق بالعقار. كتبوا لنا التعليق ديالكم، كومونتير، نصائح. الحمد لله ديما كنقبلوا النصائح وكنستافدوا منكم. مرحبا والف مرحبا. كيف ما شفتوا معايا الكوزينه بالبالكون ديالها. وهذا الشومبر الاول. وهذا الشومبر الثاني، شومبر فيه بالكو، فيه بلاكار، وفيه حتى الحمام وبلا كليم. نعم سيدي، داكشي اللهم بارك. شقة في المستوى.
وعندنا هاد الفاسك هذا كيف ما كتشوفوا معايا بالمراية ديالو. ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد، ديروا لايك. والحمد لله حنا في الخدمة ديال الناس كاملين اللي باغيين يديروا السكن الابناء ديالهم، والناس اللي الحمد لله عندهم السكن كنتمنى لهم الخير. مرحبا بكم. هذا الحمام الرئيسي. وهذا الشومبر الثالث اللي تا هو بالبلاكار ديالو. كيف ما شفنا الشومبر الثالث كيف ما كتشوفوا معايا اللهم بارك، شقة في المستوى، المساحة ديالها 90 متر، الثمن ديالها كيبدا من 54 مليون. مازال الدوزيام ايطاج والتروازيام ايطاج. هاد العمارة هادي كتكون من 6 ديال السكان، جات في موقع زوين. كنتمنى لكم الخير. مرحبا بكم مع فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.